economically empower زخانوسو يدكمين أفوش هلنا بازين هوريا نجن بازان لي يقوتوا economically انتلزالوا حد قرب دلي no by any means political يزناو independence يزناو التغروه زنا بروه زناو كمبر زناو مغنيلي الناشم الايشكوت يلزالاش يبي بدور وقتي عليتما finalization زاشو ساكوت جماعشم فزبي يينارو كلوب استبي زناراشوا علي كلوب بيتك زناراش وطني بيزالاش كوس اتهاري finalization زاشو سمين قانو متبلالا ويم مقالت عين النارام يسوم من حادثة تحسيبه لكن يتليت وزاهوغا خطأين تيلزال انت فاينالي أحد التايبيت كوسو قرب دلم جروب بيجزوات أتاسو ديليجيت انت تم سوماليا تكسي انت كوسو قرب دلم يربي انت problems now كوسو قرب دلم يلزال بين نار تهاري ياو من خانة قاچ بزالاش كلوب بزسكوساش بايت باديو ده حدوغما زليتاش ما زلجرجباشو هاي السلاسة يجبكوت جيوسوب بي أسوي جفرما يجبكوت زو تجيبتها جيوسو أهلاش خو تابتوشو أجرجبوما بعد بيوسو تابتوشو أين كتك زي حرم سماش سوزو مكيك على خشمية خوا نارو لسلاسة زجفرياش ما جيوسواش ما مصر بزنارو يجيب كت يم أس أمارج بشريف واتي أو توكا هم عم دولف ما أمارج كت بذكر بتاريخ انت يا زخانة يا انت ما هارو ما تلاقو هذا سلاسة لي يا نارا يبي لكن محمد شاش نوت قلمو بايتنا من تجز أسرع زهتين 56 تهلك بزنارة أتوزو جي ولدي انت فاينالي unfortunately ياو بساس خانما بساس نتبه يبايا بايت انت على ياشوم ياشو اللي قد قارست بهم على ياشوم يمدوكت عندهم بجيه كوربريت الاشوم زوبا مالتبابروم زونا سوماكو ياو كموسوم تاليو سوسايتي دوبهم isolated خانة يابا ومسنا بازو كديابي توقعوا بازو كديابي زيجيش خلاصة ومسو زيلم خاصة ما مسو بزلت جنسي زاش خاصة سوسايتي isolated أشخاص يابا isolate مخنزو زيجينك إوسا بعد بيتويتشيو finally وزو وقت بي بعد بيوجو من نارو زو تابي وقت بي أمام وقت كم زوم هذا يوم بعد مرات مساتاما هذا يوم ليتا ملي سوسايتي زو isolated أشيو ي هذا سو سوسايتي زو استبي isolated زخانسا كثير متقطعين تا مورالي تليك هذا خصو أحلاش خيقوش أخما أبواي خيقوش ما يا ما يلي بايتي ي أينان تاما سدل لي خنزة الجنسي تبايتي ليت خشومان تا ما هو ذاته يي بينك أن ياو نلام دبا كنت تا أن زجيش خو objective زو يمدخو كان يبلو أحد جنسات تبرخو يا جماعة how many مستزنان تا يتعرفوا نوك زانا أبا شريف ياو يوكحل ذكر خاش أين yes or no بي داتا ننسبل أخا كم خم no وكام يخ no نوك النارنا yes يلزال بي داتا ننسبلو أتكس زنا يو روزنا وزي باليتني وشابل no يلزالي بحزي بحل من اللي كم خم ستون جس كليكو شيء حد جنسي مالتام من اللي داتا تاريخ زنا قرة ذات نوك آمين يليت ريفيو ناشا كود كتبنا اوكي 50-50 انتي هذا كامل ذاتكم مثلا 50-50 اوكي مرحبا هاد 50-50 ابو شريف وكحل ها ذكر خاشو التاوم قصتشان تاشاخو مايكي يلا هاتخو غرزو داتا زوني نسيكوت يس اور نو الايوم نجيجو كنت انت كيميكات دا سبين وسب بيأثر سوالي ميلين اخا نو يس هادم just give me yes okay هاد كود اوكي نو داتا يس اوكي ما شاء الله اوكي كتبوك كم قوم تفرقوا ذا خاش كتبوا بليز بلا قلاي بزلت خاش قاربي تتنفذ يس نو يتارخوا سمني يس هلو انت اوكي نلم دي بهانا
السمنيوم نو ما جنرالي أخمينتا أنا بري زاج يوسف مستي برسنتين تزل سما مستي أنا بري زنا سنيوسا 70 بلا ستسير وخنزال الدبي السمان بايتين مثلا يت عن روح ستاتستيك تا رافلي زنا سقوسا وزوكت مثلا كزرو خوكتي إيه كم كنت لاخو يجولو وكو راف ليزنا سقوسا برسنتيج زوكت مثلا ما من انت يلي انت إيه كزوكت مثلا ما 10% اوكي يبقى يي ونلم دي باليتا من اللي مثل قول نوكا كوتينتاوا خيج ريسنتلي 1964 كالندر يوروبيان كالندر ب 64 انت يي قرة تاريخهم قرة تاريخ انت لكن خذوا اميراي سات بانغرزو اوكي كم دينام نوكامينا ياو هيستوري انترستيشن ما انت من يومو كسلي انت ما لما كان مايك فري مايك واحد له لما كان هاكوتا بيجهزنا تاريزو نوكامينا حلو موفمنت زالناتو كلوباتشي زول كلوب موفمنت بايتي بيلاي وستزو بي مانارا مكت بخانا مينو نوكامينا كلوب موفمنت منبطيزو I think بيجهزو يوكا لكن أخذ زيمت خنا بأينا تاريخ كتابي ممكن بي أورجانيز خنا من أين بي كشف هيدزال شيء نوك أمين أي تاريخ أنت زال على كلوب منبرتزو عن قريب بوقاخ لكن سحدو سؤال شوم وقاخ زو بارسبيس زاشاج لكن أخذ زيمت خنا كتو حوجي كديتيل برو يزو تاريخ زو نوك أمينا ما يبدأ توقعنا لهم بشكرا الله يتبلغ يواتي لتا مايك فري يسمعينا اوكي شكرا شكرا نورمان انا ما كويت ام بكدري بوكامل نعرفو ما بين بدي سما خوسام كل بهيك لا تعرفو يزو تايم يزو فريمزو كو فرق زنانا كو كمان نعرفو سماشت كي قال النارو من اللي اخا ياو اباكي عمري بلاي كربيت نعرفها الذي قرب اللي معي زالباك وسادريوان ساعد زي قال خياج سنبي سمال بس عمر الديوا يب اتمحت من النار من لبه من الكوبة يي درجة النار و كشنس وكم النار ما فيش بتسلا ليا و يلتقوت تاريخ النار نسو تجيبت شيء حد قرب الكرر نسو يارال ما تاريخ الكوبة تراوسو زاقوسا جلايوسا ما خل كتلاك بلكن تحزنا زي راسنا كل فركالو قرة باباسنا كل فركالو ما يبي حلف عن نام أحمد زاتوا عن عبد الله زاتوا عن محمد زات تبرخينا أجر موروكا فهي قرة زنا وقت بدال حالته أتحاري قرب ديبي أمشنا الله يرحم له وأستاذ محمد إسماعيل كشو يقولوا لنا نكاكو لنا ولكن يمكن لي وقت إذا لقني الله بخانة من كبتنا يو سلا جبين بجهز لمدنا بايك انت عامل جزيين قاعدة بزنارو زبايكي قرب أمان بحراو سيناريات حجي نارو ما جيبي بجهز يكفي نارتو ما أخاف من أخاف كوبيت أبدا شخنا نبايكي تزبك السلال حلوب زي ساتي يو نكزال دي يهون حجزتا أوديو أتنا بخانا النارا يبحث كاترانتا هذا يسمى الجو تقييم بدل فركين ما بين بيي دفتر زاش خابي حجو مثلا يعني متنا بلا من حال بتتين بنانا كشو كل يوم حالنا على جرا بلكن كتب هذا كتاب لي وايل لي
بحكي طرح أنا نارجرا يعشبهنا فاتين بكي انتوزا يكون بني المانا نار نبي البايتي كتبتياش سناو هلك زناو آيتا يحلاو ما نسنا بالنسبة كتير عشان حل بلاي تعرف لنا موقع أخذنا بحالتها كده قد بود لنا شيء يتريس أنا حل بايتي منتا لكن مام تعرف لنا صبري مو شما ضمن بي على ميرت نجرة ما نسنا بي كبالوت يتخيط له كليك أزنا لي قياس موشلي أبيك بي مينيماج وقاتل من الحكتم قرقارة عشان هذا يي تاريخ أي أمة تاريخهم دالة تاجوت انت كتاريخ ليسو تاريخهم يبت لا يوني تاريخ هذا موقع كحلي لي يليزال وقاتهم مفاجلة حماسة بي حف بايتلين مقوفلة متقيمة التاوى كليك أدخادم شح ياشما نشيح نكت قرقارة ياشن هاي تاريخ ما نتخادو يتفاخر بوما حدث زالة ليتوت كفوني مليت عليه وسوء ينكحكا تاريخ خادو أبيك بمريمت موقع متوا متفاخر متلي من تاوى إن زناهم نكفت كت ياشن هاي عادة زناو نتأكد كت ياشن هاي حالة محل نبين نتريقس كت قرقارة عشان هاي تعرف زناو موقع قال زناو منسسة ساعد لي كاترينا بي يبدو نما الزوء النبي قال خلصت بايتي بي إلى يعني مرمرة تاي أقربنا يا مرمرة تاي ساعد لي كده يسابقنا كده أنا خلزي بورد بي سمنت كتور بيوما الزوء النبي أفيو الراز بي أقوفل ما كوت إجيو كمحر يعني الزوء النبي تأقد خمان كوت إنجلين كلا أياش خما الزوء النبي كوت نتاكيبي كوت بيقرش زناراج يا بقمار نبي حزوم إلى وحب نجيبه ساخر الجيس مقرب حزوم زوكسو كنتا يجيبه مزاني ما يعني نفهم واتي جراف بجيح بورد بينما إنجلزنا الدم جبجوه يدم كلسي يعني بورد بينما شكا ما الزوء أي نبي النار يعني زنار حكيم غارم يعني بالنسبة حكيم غار أصبح حكيم غار بأسرة بحساب روح الحكومة الزوء بحلي غارتهم يتاي بحلم دلاكم بي خلاص موت بايت بيك السلام بحلمي واتي يعني غارك بمسام وترايك الخوف ما يوايو مسلي ذالتا على كل حال نلم دبالتا يي كلوبو ملتا أخام كلير اللي متاوق ذالبا كلوب مهلة زخانة موفمنت انت بلاي كلوبو ملتا كلوب بهلة انت كلوب زخانيو أسرازهتين أربينا سوت بنت يي زخانيو أسرازهتين ستين حرت يوروبيان كالندر بنت that's the difference يي زوزو أمسينا موقع حلبا information زو موقع حلبا this is two movement in there يي نبي torture خون نارو قرفو نارا بيجاشو نارا حالف حفظ له هدف نارا مانا so the whole يي بجي interview زاشنو على يلايم هل ما الله باقر هذا مشتبنا شام بجي يزو عن زكدا خوسا لا شيش تحرتني بكدا خو ما شيش تزوزات بلا لما حتى ذات انت يزوت ايو سحزو ياب لخال سحقر كاسيسو نخسم يقرات سحزو ما يبي بجي هاي نبزجيبت خو بحزوت النسيو يبي ابنا شاما وي اوبن ديسكشن ناشبهنا يلم دباتنا ما خزال جيلوم يلم دباكو تتا خزال جيلوك من يلم دباحل يو اخاقاشم انم هذا التابين ما الله بايقر يبي هو جزاتو وإذا موفمنت ذو سمي كل بهل حركة لزاشو ياو أمشنا بس تكتاتر أنت أم أزيباشوا أمشناش لايبي
ما 1964 حالات مومنت الكل